الموضوع صعب ليه يا حب؟ عشان ده شغل. انت معاكي فلوس. السما انت ماشي قسمها انت معاكي 30، هتديني كام؟ 4. بابا هتديله كام؟ 4 بس 4 بس و4 بس. وانا حلو. مرضي. ماشي، الفلوس دي بقى هنعمل بيها ايه؟ هنشتري بيها حاجة. ايه هي الحاجة؟ ده شغل يعني. ده شغل. اوكي. وده المفروض نحاسب على الكشير عشان يدينا حاجة. نشتري بيزو وحاجة وحاجة. احنا كده هنقضي اليوم. طب ماشي، طب ما هو انت كده الفلوس هتخلص. هنجيب فلوس منين لو خلص؟ هنجيب منين بقى باقي؟ عادي هنجيب من بابا نص، وهنجيب ماما نص، وهنجيب من حور. يا لهوي.